هاي صايتي، اول العام ما كانت عندي، اشتريت وحده جديدة. موبايلي اول العام مو نفسه، اشتريت موبايل جديد. انت جنابك هم بدلت ملابسك. واحد عنده سيارة بدلها، اشترى سيارة احسن من عندها. بيته ضيق، اشترى بيت اكبر من عنده. عنده استثمار مالي معين زيده. احنا بحياتنا كل شيء نطور الا علاقتنا بالله ما نطورها. صلاة اللي كنت اصليها قبل 10 سنوات نفسها هسه صلاة اللي اصليها، لا بها حضور قلب ولا بها خشوع ولا بها عبادة ولا بها بكاء. انا اصلي وافكر بالعشاء، اصلي بالفاصل الاعلاني مال المسلسل، اصلي بين الشوطين مال الطوبه، اصلي وبالي يم موبايلي، اهل اتصل علي. طور عبادتك مع الله مثل ما تطور اشيائك المادية، تطور سيارتك وملابسك وعلاقات، حتى علاقاتنا الاجتماعية نطورها.